ما بدري يا بيه، الساعة كام في ايدك؟ بوتين؟ ايه اللي مسحيك لحد دلوقتي يا حبيبي؟ ايه حبيبي دي؟ انت تتسحب عليا ولا ايه؟ ما انا ابوك برضه في مقام والدك يعني. هي مامتك فين؟ طردتها عشان الشوربة كانت مالحة، ما قدرتش اصبر عليها اكتر من كده. غلطانه وتستاهل، عندك حق لعلمك. استنى عندك، انت رايح فين؟ هل انت استأذنتني قبل ما تنزل؟ لا انا بس كان عندي شويه شغل تحت يعني. ايه الريحة دي؟ انت بتشرب سجاير يا بابا؟ بس نفسين تفريحي والله. ما طبعا، اسيبك يومين عشان بسنن الاقيك ماشي على حل ثأرك وتروح تلعب بلياردو في نادي الاتحاد السوفيتي وتاكل برجر بالبيض، تاخد المصروف مني تروح تضيعه في التفاهه. عرفت منين؟ كلي نايم على ودني، جه لاخر زمن. والله العظيم اخر مره. انا هاجي معاك الشغل بكره وليا كلام تاني خالص مع مديرك. اسمعني بس، انا ما كنتش. انت هترد عليا كمان ولا ايه؟ اتفضل على اوضتك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في جبني وانت. ايوه برتم. طب مالكش نزول لاخر الاسبوع. هي الموز بلبن صحيح. أعزائي المشاهدين السلام عليكم وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج التحية. عزيزي المشاهد الجميل، عارف أنت هذا السيزون تقلت هدومك كتير، بس أرجوك تقل هدومك تاني، إحنا رايحين روسيا. المواطن هناك لما يحب يتدفى بيخش الثلاجة. إحنا في ليلة 31 ديسمبر 1999، وفي الوقت العالم بيكون مليان بالتفاؤل والأمل، إحنا داخلين على ألفية جديدة، 2000 رقم مقفول. في الوقت اللي كان العالم كله بيحتفل، الشعب الروسي كان عمال يضرب أخماس في أسداس. رئيس روسيا في الوقت ده بوريس يلسن طلع في التلفزيون وقال للشعب: أنا تعبت، مش قادر أكمل، أنا مستقيل. يا نهار اسود أبو حميد، الرئيس الروسي فقد الشغف. أيوة عزيزي، الرئيس الروسي فقد الشغف. يلسن في خطاب عاطفي جدا بيكمل كلامه وبيقول: كان نفسنا بعد ما الاتحاد السوفيتي سقط اننا نقدر نغير البلد، نقدر ننقلها للديمقراطيه والرخاء، بس للاسف انا ما عرفتش. فشعب روسيا انا عايزكم تسامحوني على الاحلام اللي ما حققناهاش، سامحوني على الحاجات اللي كنت فاكرها سهله بس للاسف طلعت صعبه جدا. الناس هنا يا عزيزي كانت قاعده قدام التلفزيونات بتتفرج ومصدومه. دي كانت اول مره في تاريخ روسيا رئيس يسيب السلطه من نفسه. دي نهايه غير متوقعه خالص للاحداث. الشعب الروسي كان متعود على حكام حكمهم ما بينتهيش غير بموتهم. جوزيف ستالين مثلا مات على الكرسي، نيكولا الثاني اتقتل، خروتشوف اتفرضت عليه اقامه جبريه، انما رئيس روسي مضى انصراف مروح دي جديده. ولكن الحقيقه ان الاجدد والاغرب بقى هو الشخص اللي يلسن ساب له السلطه. يعني انت وديتنا في داهيه، تمام، جاي تصلح داهيتك باللي انت تجيب ده؟ خلاص كوادر روسيا كلها ماتت بالبرد وده الوحيد اللي شرب الجنزبيل. في نفس الخطاب يلسن بيبص على الراجل اللي واقف جنبه، رئيس وزراء واحد معروف باسم فلاديمير بوتين، وهيقول ان فلوديا دلع فلاديمير هو اللي هيمسك الفتره الانتقاليه، وان شاء الله في مارس القادم هنعمل انتخابات ديمقراطيه، وانزلوا انتوا يا شعب روسيا اختاروا اللي انتوا عايزينه. انا هعمل ليف الجروب. احمد ما تاخذنيش، انت ليه بتتكلم هنا عن بوتين كانه بدعه وشيء روسي غامض؟ انت نفسك كنت لسه قايل ان ده رئيس وزراء الراجل. طبيعي لو هناك رئيس هيفكر يسيب الحكم هيسيب رئيس الوزراء. الغريب ان من 5 شهور بس محدش كان سمع مين بوتين ده. الراجل ده فجاه طلع من ولا حاجه، مسك جهاز الامن الداخلي الاف اس بي، وبعدها هوب اترقى بقى رئيس وزراء. 5 اشهر بقى رئيس انتقالي، كاريره بيتقدم بمعدلات مذهله. اللي هنشوفه بعد كده ان ده كان مجرد ابيتايزر في كاريره، مقبلات، الراجل لسه ما دخلش في المين كورس. اللي حصل ان مع فتح باب الترشح للرئاسه اول مرشح كان بوتين نفسه. الشعب الروسي قال قشطه، شخصيته هتبان في برنامجه الانتخابي. اول مرشح احنا بنعرف ان هو كويس منين؟ مناظرات، مؤتمرات، جولات، نسمع، نقرر، نشوف. هنا بوتين بيقول لهم: معلش انا مش بتاع الحاجات دي، مش فاضي. مؤتمرات ومناظرات ايه؟ انا بتاع شغل ونازل اشتغل، انا مش بتاع ويل وجون تو، انا بتاع انا بتاع مضارع. قد تظن ان هو كده هيخسر، راجل محدش يعرفه طلع لهم فجاه مش عايز يعمل الحاجات اللي اي مرشح المفروض بيعملها. بينتخبوا ليه؟ من جمال طلته يعني. اللي حصل كان عكس كده تماما. الحقيقه ان سبب اختيار الروس لبوتين كان اغرب مما تتخيل، لان بينما كان في ناس شغاله في الخطب والجولات والشعارات، مرشحين بيعملوا الواجب بتاعهم وشغالين كويس، فالروس انتخبوا بوتين عشان خاطر التلفزيون. ايه التلفزيون؟ التلفزيون صح. بوتين مش هيعمل لا شو ولا مؤتمرات، وهينزل يعمل شغله بس هو مش هينزل لوحده، هياخد معاه كاميرا التلفزيون في كل مكان. الكاميرات كانت بتمشي ورا بوتين 24 ساعه، اجتماعات، لقاءات، سفريات. انت مش في انتخابات رئاسيه، انت في ستار اكاديمي، رياليتي شو مع المرشح بتاعك. ومش عايزك يا عزيزي تستقل بالتلفزيون الروسي اطلاقا. تلفزيون الدوله وما زال لحد هذه اللحظه في روسيا له اهميه خاصه جدا. في دراسه مثلا اتعملت سنه 2009 90% من الروس كانوا بيعتمدوا على تلفزيون الدوله الرسمي، ده بيبقى مصدر الاخبار الداخليه والخارجيه اللي القناه الاولى الروسيه تقول لنا عليه. هو ده اللي بيحصل يا ابو احمد. 2009 كان لسه السوشيال ميديا لم تتوغل في البيوت، كان اخرنا التلفزيون الارضي والامر الصناعي. خليني يا عزيزي افاجئك واقول لك ان في سنه 2014 ورغم ان
اننا خلاص كنا دخلنا عصر النت ودوسنا، ف 94% من الشعب الروسي كانوا بياخدوا معلوماتهم عن حرب روسيا مع اوكرانيا وقت الحرب الاولى اللي هي بتاعه القرم. كل معلومات الحرب دي كانوا بياخدوها من التلفزيون الرسمي. ببساطه يا عزيزي اي حاجه هتظهر على التلفزيون الناس في روسيا هتشوفها. بس يا ابو حماد ما تاخذنيش، مشاهده الرئيس الروسي فلاديمير بوتين 24 ساعه قد تكون ممله، وبصراحه مشاهده اي حد 24 ساعه ممله. انا كناخب او كمواطن ايه اللي جذاب قدامي في راجل ماشي والكاميرا ماشيه وراه؟ لا هو بيجرب لي مطاعم في روسيا ولا بيشوف احلى برجر في موسكو ايه، لا الراجل بيصور نفسه وهو في الدوام. اين هي الخطابات والشو والكاريزما، الحاجات اللي المفروض انها بتجيب مع الناخب؟ الحقيقه ان الوضع في روسيا والناخب الروسي كان مزاجه قوي اللي بيحصل ده. الروس كانوا خلاص شبعوا من الكاريزما. احنا بندور على واحد بيشتغل بجد، عايزين واحد جد. يا فرحتي بتوع الخطابات، انا عايز اكل. دي مواصفات الشخص اللي كانوا شايفين انه يقدر يطلعهم من اسوأ واصعب ازمات روسيا يمكن على الاطلاق. خلينا يا عزيزي نرجع لورا نشوف ما الازمات التي كانت تواجه روسيا. الأزمة بدأت بعد انهيار الاتحاد السوفيتي سنة 1991. بوريس يلتسن بيتولى الحكم وبيقول إن بصراحة يا جماعة مشكلة روسيا الأساسية هي فكرة اقتصاد الدولة. يعني إيه؟ الدولة بس هي اللي بتمتلك المصانع والمزارع، لازم القطاع الخاص يخش بسرعة، لازم نخصص الصناعة والزراعة. يلتسن هيعمل عملية تحول اقتصادي سماها الشوك ثيرابي، العلاج بالصدمة. إحنا هنشطب على كلمة شيوعية ونكتب مكانها رأسمالية. أحمد إيه القلبة السريعة دي؟ ده كده الاقتصاد المركزي يستوى. الراجل قال هي هتحصل كده، تصبح على خير شيوعية صباح الخير رأسمالية. هنا الروس سمعوا الكلمتين دول قالوا طب ما حلو ده، احنا عايشين الحرب البارده كلها عمالين راميين عينينا على الناس تانية عمالين نحسدهم، الناس اللي عندها جنسات وبتاكل فاست فود وبتشرب مشروبات غازيه عايزين نبقى زيهم. حياه الرفيق الهيلثي دي دمها تقيل، ادخلي علينا يا رأسمالية بالاحضان. وبالفعل الرأسمالية بتخش عليهم بس مش بالاحضان، بتخش عليهم بتدوسهم. الاقتصاد الروسي زي اي اقتصاد ما كانش مستعد للتحول السريع ده اطلاقا. الحكومه خصخصت شركات في مجالات زي الطاقه والاتصالات والتعدين، سلمت الشعب لرجال الاعمال كده، وده كما تتوقع بدا حاله من التضخم المرعب. وصل 1992 ل 2500%. ده معدلات تضخم مرعبه. غير عزيز الرقم، الحاجه كانت تبقى 1 روبل تاني يوم تبقى 2500 روبل. الاسعار كان ممكن تتضاعف 3 مرات في اليوم. انت قبل ما تطلب كوبايه الشاي غير بعد ما تطلبها. انت ممكن تقول ان الميه غليت في 10 دقائق والمعناني هو صح، غليت وغليت. خليني اقول لك ان اوحش حاجه في العلاج بالصدمه ان لو العلاج فشل انت تاخد الصدمه بس. الخطه جابت نتيجه عكسيه تماما، وبوصلنا 1998 بتكون كل حاجه باظت والحكومه بتعلن افلاسها. تروح تسحب فلوسك من البنك يقولوا لك ربنا يعوض عليك، عملنا لك عمليه استثمار روبل. خدنا ايه من الفلوس غير وجع الضمير وقله النوم. انا عايز اقول لك ان بعض التقارير بتقول ان كتير من الروس رجعوا للمقايضه، رجعوا 2000 سنه مثلا. الناس بقت تبدل منتجات، خد بيضه وهات عيش. نسبه الفقر اتخطت 40% في روسيا. من كتر الفقر متوسط الاعمار نزل ل 57 سنه، وده حصل بعد ارتفاع معدلات الانتحار وادمان الكحول. والفقر بطبيعه الحال بيجيب انتشار امراض واوبئه. المستشفيات ما بقاش فيها ميزانيه انها تعالج اي حد. علماء ودكاتره ومهندسين خيره شباب البلد نزلوا يشتغلوا شغلات بسيطه، بقوا يقفوا على اكشاك سجاير عشان يقدروا ياخدوا فلوس ياكلوا عيالهم. القوه الناعمه بتاعتك بقت بتفرط سجاير. مع الوقت كمان العصابات والمافيا انتشرت جدا وبقت هي فعليا اللي بتدير الشارع. ضباط البوليس والجيش في روسيا مش بس كانوا متخاذلين عن واجبهم، لا دول كانوا غلابه، كانوا بيبيعوا الاسلحه بتاعتهم عشان يلاقوا حاجه ياكلوها. وضع بتلخصه نكته انتشرت في الوقت ده عن عضوين في الحزب الشيوعي قابلوا بعض في الشارع. واحد قال للتاني شفت يا رفيق كل حاجه قالوها لنا في الحزب عن الشيوعيه طلعت كده. فالتاني قام رد عليه وقام قايل له مش هي دي المشكله بصراحه، المشكله ان اي حاجه قالوها لنا عن الراسماليه طلعت بجد. الكابوس اللي حذرونا منه طلع بجد. الراسماليه طلعت متوحشه فعلا. ال10 سنين دول في التسعينات الروس كانوا مسمينهم بعقد البؤس، سنوات من الفوضى والحرمان والضياع. والمتهم الاول في نظر الروس كان يلتسن، الشخص اللي وعدهم بجنه الراسماليه، اللي طبعا زي ما شفت كده هم صحيوا لقوها جحيم. يلتسن يا عزيزي بيمشي والشعب الروسي اتعلم حاجه واحده، احنا مواصفات الرئيس بتاعنا انه ما يكونش يلتسن، مش عايزين نشوف الراجل ده تاني. خليني اقول لك ان لو في واحد بيطبق عليه هذا الوصف انه مش يلتسن فهيكون بالتاكيد الرجل الصارم الصامت بطل الحلقه فلاديمير بوتين. يلتسن ما كانش بس بيغش من الغرب اقتصادهم، مش بس كان عايز يقلدهم في نقطه الراسماليه، لا هو كمان كان عاجبه صوره الرئيس عند الغرب، الراجل البشوش المبتسم البحبوح، رئيس قريب جدا من الشعب مش حاطط بينه وبينهم حواجز. يلتسن كان عايز يقرب من الشعب الروسي، ولان زي ما انت عارف كده كل حاجه في روسيا بتروح للاكستريم، فالراجل فلتت منه، تحول من رئيس ودود وبشوش لراجل هلاس مسخره. يلتسن كان بيقدم واحده من اسوأ الصور في تاريخ الزعامه الروسيه. بسم الله الرحمن الرحيم، كان الكهوليك لدرجه ان هو كان احيانا بيطلع في التلفزيون سكران مش قادر يسلب طوله، كان مدمن فودكا، يجي يقول خطبه من دول يتطوع والحرس يسندوه. ايها الشعب ايها الشعب
يلسن مش بس كان صاحب كاس، لا ده كمان كان بيحب الرقص جدا. المشكله انه ما كانش بيعرف يرقص، كان بيحب الرقص من طرف واحد، فتلاقيه كان بيرقص في الحفلات بشكل مضحك جدا، بما عامل زي العريس اللي مكسوف يوم فرحه، ما تحسوش بيرقص، تحسه بيعجن. الاحراج ده تحول الى سلسله من الفضايح العالميه. واحد منهم كان لما يلسن حضر عرض عسكري في المانيا، فراح جاري في نص العرض وخطف العصايه من المايسترو اللي بيعمل عرض، وشويه يضرب بيهم اللي حواليه ويلسعهم بيها، وشويه يرقص بالعصايه ويشكل، والمايسترو واقف محرج عيد الشغل بتاعته مع واحد اهبل، ولو راجل يقول له هاتها. ففي واحده من زيارات يلسن لامريكا ملاقي الخدمه السريه الامريكان اتفاجئوا بيه وهو يا عزيزي ماشي في الشارع. طب ايه المشكله يا ابو حميد؟ رئيس وبيرفع عن نفسه وبيمشي، هو لازم يعني يمشي بموكب عشان يعجبك يا اخويا؟ لا يا عزيزي، المشكله ان هو كان ماشي في الشارع بهدومه الداخليه. حط في دماغك يا ابو حميد الراجل عايش عمره كله في روسيا، ما صدق لا الجو حر قال يفك عن نفسه. المهم يا عزيزي بيفضل ماشي بهدومه الداخليه وبيعمل ايه؟ بيوقف تاكس. ليه؟ عايز يشتري بيتزا. عشان تعرف يا عزيزي ان الراسماليه فشختنا في افكارنا بحاجات تافهه جدا. انت متخيل يا عزيزي الشيوع من دول يوم ما يحب يخربها، يوم ما يسافر ومحدش يبقى عارفه وشايفه يستفتك راست، يبعت لاهله في روسيا يقول لهم سلامي، مش بيحييهم بيعايرهم، بيقول لهم دي اضافه. برضه ميخائيل جورباتشوف اخر زعيم الاتحاد السوفيتي حل الاتحاد وراح امريكا يعمل اعلانات بيتزا هات. اسلحه الراسماليه من كتر تفاهتها مهينه. لو فطاطر السلطان كان فتح في موسكو كان مشروع ماركس كمل. في الحقيقه يلسن ما كانش وضعه كده في البدايه. الشعب الروسي في الاول كان فعلا معجب بشخصيته، بالاخص ان الزعماء السوفيتيين كانوا ناشفين، معروف عنهم ان هم كشريين ويمكن يكونوا جد جدا. ولكن مع الكساد والفقر اللي جم في عهد يلسن، الشعب الروسي حس مع الشخصيه دي بالاهانه. يعني احنا بنتعرض للكساد وفقر وجوع وانت عمال ترقص وتضحك وتحاول تبقى ودود ولطيف. ظهور البشاشه والاقتصاد في هشاشه. انا طبعا يا عزيزي عارف ان انت عمال بتسال نفسك هي الحلقه دي عن بوريس يلسن ولا عن فلاديمير بوتين، ولكن يا عزيزي عشان تفهم بوتين لازم تفهم نقيضه، لازم تفهم اللي هو كان جاي يقدمه في الوقت ده. والحقيقه انا ايضا عملت فيه خدعه سرديه، حكيت لك عن بوتين بس مش من خلال بوتين. يعني ببساطه اللي قلت على يلسن عكسه على بوتين، غير انه مره رقص. يعني بوتين ظهوره على التلفزيون كان ظهور عبقري. الراجل بيقول بوضوح صلى على النبي كده انا ما بحبش الخمور، بيظهر دايما بجسم رياضي مش بتختخ زي يلسن، ده تقريبا الزعيم الوحيد اللي بيصور توبلس بمزاجه، مفيش ضحك مفيش كلام كتير، نظره بارده وهزه راس بتخلص كل حاجه. ببساطه انا عكس كل حاجه بيمثلها يلسن. حاجه مهمه جدا يا عزيزي محتاج تعرفها ان بوتين ما كانش بيعمل ده كخدعه سياسيه، لا دي حاجه متاصله في شخصيته. خلينا نرجع لطفولته. من هو فلاديمير بوتين؟ لو خدتك من ايدك لذروه الحرب العالميه الثانيه ربنا يحفظنا ويحفظك، هتلاقي النازيين بيكتسحوا روسيا في الوقت ده، محاصرين مدينه لينينجراد، وبتطلع اوامر من هتلر شيلوا المدينه دي من على وش الارض، شيلوها بمبانيها وبناسها. لينينجراد في الوقت ده كان معناها الموت، الناس ماتت من كل حاجه، من الطيران ومن المدافع ومن البرد، والموت الاشد والاصعب والاطول كان من الجوع. على حسب المؤرخ الروسي سيرجي ياروف الناس كان وصل بيها الحال انها تاكل قطط وكلاب وفران. مش بس كده، حتى بواقي السمخ من ورق الحيطه اللي متعلق في الحيطان كانوا بيفكوه ياكلوه. الناس من كتر الجوع بداوا ياكلوا في بعض. الشرطه السريه سجلت اكتر من 2000 حاله خطف ناس تاكلوا، مش خطف اعضاء، تشويح اعضاء. على حسب الاحصاءات اللي موجوده عندنا 1.5 مليون واحد ماتوا من الحصار ده يا عزيزي، اكتر من قتلى هيروشيما وناجازاكي. عشان تعرف حجم المعاناه اللي كان الشعب الروسي في لينينجراد بيعانوا منها. وسط هذا البؤس كان عايش شخصين مهمين في قصتنا، جندي البحريه فلاديمير ستانوفيتش بوتين ومراته اللي بالمناسبه ماريا بوتينا. دول يا عزيزي والد ووالده فلاديمير بوتين بطل حلقتنا. في الوقت ده كان عندهم ولد واحد اسمه فيكتور عمره 3 سنين. فلاديمير الاب تعرض لمحنه رهيبه وقت الحرب العالميه، جات له اوامر انه يعمل عمليه ورا خطوط العدو، بس قبل العمليه الالمان اكتشفوا مكانه وفضلوا يجروا وراه ويطاردوه. وهنا الجندي بيتصاب بشده وبيتساب مرمي في الغابه عشان يبدا يموت بالبطيء. وبالحظ لوحده في واحد بيلاقيه وبينقله على المستشفى على طول. الاب بيتسرح من الخدمه بعاهه مستديمه في رجله، بيروح يدور على مراته وابنه بس بيلاقيهم وسط كومه جثث. بيفضل عزيزي يدور لحد ما بيلاقي ماريا مراته، ولما بيقعد جنبها عشان يعيط على فراقها بيكتشف ان ماريا لسه فيها الروح. وهنا فلاديمير الاب بياخد ماريا يوديها المستشفى على امل انها تعيش، وبالفعل المعجزه بتتحقق وبتعيش. دي كانت الاخبار كويسه. الخبر الوحش ان فيكتور ابنهم ما نجيش معاهم. فيكتور بيموت في الحصار وبيدفن في مقبره جماعيه، بيدفن تقريبا وسط 500,000 طفل من اطفال لينينجراد. في الذكرى ال75 لحصار لينينجراد بوتين بيروح وبيحط ورود على المقبره الجماعيه اللي موجوده في مدينه لينينجراد، وبيقول انا ما اعرفش اخويا مدفون في انهي حته في هذه المقبره. اخويا اللي عمري ما شفته ولا عرفته اكيد هنا، بس فين هنا انا ما اعرفش. يا ابو احمد دي قصه قاسيه قوي، الراجل ده عانى كتير. ما ترجعنا ليلسن يا ابو احمد، انا اكتئبت. رجعنا الراجل اللي كان بيجري بالاندروير في شوارع منهاتن ده هو عايز ياكل بيتزا. مين اللي انت بتحكي يا ابو احمد؟ اكيد واحد زي بوتين ده لازم يطلع صارم وقاسي وصامت. شفت يا عزيز انها دخلت عليك؟ بوتين عملها معاك؟ مش حاسس يا عزيز ان القصه مظبوطه قوي؟ الراجل اللي انقذوه من بين قبضه المانيا وبالصدفه وبالحظ، وبعدين بيرجع يلاقي مراته بالصدفه وبالحظ لسه عايشه، فيعيط جنبها يطلع فيها الروح فياخدها وتعيش. خليني افاجئك يا عزيزي واقول لك ان هناك بعض المؤرخين بيقولوا ان القصه دي خيال في خيال، ويمكن تكون ما حصلتش اصلا، لان مصدرها الرئيسي هو بوتين. على
حسب كلام المؤرخ البريطاني بن ماكنتاير، فهو مثلا شايف ان القصه دي اسطوريه، لا يوجد هناك ادله بتؤكدها. وحتى لو خدنا على كلام بوتين وقلنا انه بجد، فهو بيحكي قصه باكتر من نسخه، مره بينشرها في مذكراته، مره يحكيها لهيلاري كلينتون فهي تنشرها في مذكراتها، مره يقولها في التلفزيون. واللي بيلاحظ على حسب بعض المحللين ان في كل مره القصه بتتغير. بيقولوا ان معظم تاريخ بوتين واسرته مستحيل نعرفه غير منه هو، او اشخاص معينه هو اللي يختارهم عشان هم اللي يحكوا عن طفولته، فبالتالي بتقدر تشوفه بطريقه معينه. انت مثلا في القصه دي شفت قصه الطفل التراجيدي، بعدها هتشوف قصه الطفل المعجزه، لان على حسب حكايه بوتين ففي 7 اكتوبر 1952 ماريا بتولد ابنها فلاديمير وهي عندها 41 سنه. اسره بوتين وقتها كان في وضع شديد القسوه، اب مصاب بعاهه مستديمه، ومن وقتها ما بيتكلمش كتير، ما بيتفاعلش مع اللي حواليه، بيهز راسه بس. على الناحيه الثانيه ام كبيره في السن صحتها تعبانه، الفقر واثر الدمار حواليهم في كل مكان في لينينجراد. الاسره عاشت في شقه واحده مع 5 عائلات، كل اسره في اوضه والحمام والمطبخ مشتركين، كل ده من غير تدفئه مركزيه ولا ميه سخنه، ودي في روسيا كارثه، تتشال من خانه البشر تتحط في خانه الديب فروست، ما ينفعش تنزل على طول، لازم تفك الاول. في هذه البيئه الصعبه والاسره المحمله بالتروما، فلاديمير الابن كان محاصر. فلاديمير بيوصف في مقابله صحفيه سنه 2000 ان في الوقت ده عرف معنى كلمه محاصر، عرفها من الفيران اللي كانت موجوده في كل مكان في طفولته. بيقول ان هو كان بيجري ورا الفيران بالعصايه على السلم، مره كان بيحكي انه كان بيجري ورا فار كبير شويه، ولما زنقه في حيطه وبدا يقرب منه بالعصايه الفار نط عليه وهاجمه. بوتين بيقول في هذه اللحظه انه اتعلم درس العمر، لما تحشر اي مخلوق في الزاويه هيقاتل بشراسه عشان ينجو. دي نصيحه مش شغاله، انا مزنوق ظهر الحيطه من 22، رحت لترامب مشاني قبل الاكل. الدرس ده هتشوفه في كل لحظه في حكايه بوتين. بوتين زيه زي الفار المحاصر قرر ان هو ينط يخرج بره الزنقه اللي مزنوقه دي، والمتنفس الوحيد بره حصار بوتين هيبقى العنف. مش محتاج اقول لك يا عزيزي ان بوتين في طفولته كان طفل عنيف، كان عيل بتاع مشاكل. عارف الواد اللي كان يمسكك يقلبك في الفلوس هيشوف معاك ايه وياخده، يخلص على الفلوس، ياخد كرامتك ويسيبك، ده كان بوتين بالظبط، شخص عصبي وعنيف جدا. الديفولت بتاعه انه في خناقه، الاستثناء بقى ان هو بياكل ويشرب وينام. سيرجي صديق بوتين في طفولته بيلخص بوتين بجمله واحده: فيلوديا كان زي القنبله، ممكن ينفجر في اي لحظه. بوتين بيعترف بنفسه بيقول ان الشارع هو المدرسه اللي اتعلمت منها الحياه، اما بقى مدرسته الحقيقيه فكانت جحيم ليه ولكل اللي حواليه. المدرسين كانوا بيشتكوا طول الوقت ان درجاته ضعيفه وسلوكه سيء. برضه عايز تخيل تبقى مدرس لفلاديمير بوتين، احتوائه صعب وزعله وحش، لو تعديت حدودك معاه هيعدي حدوده معاك وهيضمها ليه، هتبدا تتفاوض على الحدود من جديد. كان ممكن الوقت ده يكمل الطريق اللي مرسوم ليه، واحد زي ده لو مديته على استقامته هيطلع مجرم في مدينه لينينجراد. ولكن اللي بيحصل لفلاديمير بوتين في سن ال 11 سنه بيغير كل حاجه في حياته وفي حياتنا. بوتين كان بيدور في الوقت ده على رياضه يمارسها، وما تكونش هذه الرياضه مخيفه لاهله. يعني مثلا امه كانت رافضه تماما انه يلعب ملاكمه، ليه؟ لانه من اول تدريب رجع مناخيره مكسوره. وهنا بوتين بيلاقي طلته في لعبه الجودو، راح لقى عيال بتلعب جودو واتعرف على المدرب بتاعه. ده يا عزيزي شخص مهم جدا في حياه بوتين، حد اسمه اناتولي راخلين. بوتين عجبته اللعبه جدا واثبت فيها موهبه غير عاديه، لقى في الجودو اللي كان ناقصه بالظبط: نظام وقوه واحترام. كان بيتمرن كل يوم لساعات طويله جدا، وخلال 5 سنين بقى بطل لينينجراد للناشئين. المدرب راخلين بعد كده بيقول ان الجودو غير من فلوديا تماما، علمه يصبر، علمه يقدر يتحكم في نفسه، علمه الاهم انه يستنى اللحظه المناسبه عشان يضرب ضربته. لا العالم مسحول في الكورونا والبنك الفيدرالي بيعلي الفايده، طب ما اوكرانيا. بوتين يا عزيزي كان عنده احترام شديد للمدرب بتاعه. الحقيقه يا عزيزي اللي عجب بوتين فعلا كان شخصيه راخلين. بوتين هيقول عليه انه كان اب بديل ليه، هيقضي معاه وقت اكتر من اهله، علمه ان القوه مش بس في العضلات، لا ده هناك عقل وهناك تكتيك وهناك صبر، والاهم يا بوتين نفس طويل. بوتين بيعترف ان راخلين لما كانش دخل في حياته كان ممكن جدا يبقى بلطجي في الشارع. ولما يا عزيزي راخلين مات سنه 2013 بوتين بنفسه حضر الجنازه بتاعته في مشهد شهير بكى فيه فلاديمير في العلن، ودي كانت من المهارات النادره اللي بيظهر فيها بوتين وهو بيعيط. وزي ما القدر قدم له اب بديل فهو برضه قدم له ما يشبه الام البديله، واحده اسمها فيرا جوريفيتش. دي يا عزيزي كانت مدرسه الالماني لفلاديمير بوتين، ويمكن دي تكون المدرسه الوحيده اللي شافت ورا العنف والعصبيه ما وصفته بانه عزيمه تقدر توديه لابعد بكتير، لدرجه انها زارت اهله وقالت لهم ابنكم في امل، انتوا بس محتاجين تساعدوه. بيكبر يا عزيزي بوتين وبيخش مرحله المراهقه، ولكن كما لك ان تتخيل بيكون مراهق من نوع خاص جدا. اديك شفت الطفوله واديك عايش الحاضر. اكيد في مراهقته لم يكن احمد غزي. طفولته القاسيه خلت مراهقته صلبه وعنيفه، ولكن برضه على حسب تعليمات معلمه كان قادر يتحكم في عنفه، جامح بس منضبط. وبفضل المدرسه بتاعته اللي حكيت لك عنها بدا يتعلم الالمانيه، اللغه اللي هيوجدها بطلاقه في المستقبل. احنا عزيزي امام شاب بيلعب جودو قوي صارم ومعاه لغه المانيه، في العادي ده يشتغل في اكبر شركه في العالم، بس يا عزيزي بالمواصفات دي لو انت في روسيا ده يأهلك لشغلانه واحده بس، ان تكون جاسوسا. في سنه 16 بوتين زي الكثير من الروس بيتعلق بمسلسل جاسوسيه، مسلسل كان بيتعرض وقتها باسم السيف والدرع، بيحكي عن جاسوس سوفيتي خارق ادهاموفيتش سابرينوف، الجاسوس اللي بينجح لوحده في اختراق المانيا النازيه. وزي ما قلت لك يا عزيزي التلفزيون في روسيا كان مهم جدا. بوتين بينبهر بالمسلسل، عشان نشوفه صاحي من النوم الصبح بيروح لمكتب الاستخبارات الروسيه
الكي جي بي. صباح الخير يا عم، انا شفت المسلسل وعايز اشتغل معاكم. حبيبي انت متاكد ده جاي الكي جي بي ولا دي الكي جي بي بتاعت امبارح؟ فلاديمير المراهق بيبص ضابط الامن بكل براءه وبيقول له انا عايز اشتغل معاكم، انا عايز ابقى عميل في الكي جي بي، انا عايز ابقى زي الراجل اللي دخل المانيا لوحده. هنا يا عزيز ضابط الامن ضحك وقال له احنا ما بنشغلش حد عايز يشتغل معانا، بالعكس ده يخوفنا، احنا اللي بندور على اللي ينفع يشتغل معانا. روح ادرس واتعلم، ولو بقيت كويس اتاكد ان احنا اللي هنجيلك. قد يبدو ليك ان ده كلام محاوله اطفال، ولكن بوتين بيتفاجئ بعد سنين وهو في سنه رابعه من كليه الحقوق وقت دراسته في جامعه لينينجراد بضابط جاي له من الكي جي بي بيقول له انا بعرض عليك التجنيد. وده لان ببساطه بوتين خلاص لم يعد المراهق الاحمق المتهور، لا ده بقى طالب ذكي متعدد اللغات. على حسب تعبير استاذه البروفيسور اناتولي سوبتشك، فلاديمير كان شاب هادئ ومنظم وبيتكلم لغه. صحيح ان هو مش بارز وملحوظ وسط المجموعه، لكن اسئلته عن القانون والسلطه كانت دايما اسئله ذكيه. شخص عنده مقدار يبقى حاجه كبيره قوي وفي نفس الوقت صعب تلاحظه او تكتشفه. وبيتمرن يا عزيزي فلاديمير لحد ما بيتعين فيما يعرف بالاستخبارات المضاده. بوتين بيستحمل سنين من الملل الشديد وهو شغال في مراقبه الاجانب اللي عايشين في لينينجراد. سنين وسنين بيكتب تقارير يوميه ليس لها اي قيمه. فلان الفلاني راح شرب شاي، راح حفله، راح حضر مع فلان، كلوا اكل معين، حلوا بحلويات معينه، شربوا مشروبات معينه. فضل مقضيها نميمه، كلام نواعم، شيخ الحاره، تسريبات، صحفي الفنانين سيد شعراوي. ولكن بالرغم من هذا الملل بوتين فضل شغال باخلاص واجتهاد. فضل كده لمده 9 سنين لحد ما هتجيله الفرصه الاهم لما بيتعين في المانيا الشرقيه سنه كام؟ 1985. المانيا الشرقيه في الوقت ده كانت تحت سيطره السوفييت. فلاديمير بيروح الى مدينه دريسدن وهناك بدا يشتغل على تجنيد العملاء لصالح السوفييت من سنه 85 لحد 89. 4 سنين بيجند عملاء. هنا يا عزيزي بوتين كان عايش حلم عمره، بيشتغل الشغلانه اللي اتخلق عشانها، قاعد في شقه حلوه، مرتبه كويس، مع عربيه لادا. بس لو انت متابع جيد لهذا البرنامج هتعرف ليه حياته الحلوه دي ما بقتش حلوه سنه 89. لان اهم حدث هذا العام كان انهيار سور برلين. جدار برلين جاله ازاله، ومع انهيار الجدار انهار العالم اللي بوتين كان يعرفه في ليله واحده. خليني يا عزيزي اخدك لليله مهمه جدا جدا في حياه بطلنا، ليله 5 ديسمبر 1989. جماهير المانيا الشرقيه اللي البؤس كان قتلهم تحت الحكم الشيوعي خرجوا في مظاهرات ضخمه جدا ضده، وقعوا جدار برلين وهاجموا مقر المخابرات الروسيه. الالمان خلاص جابوا اخرهم. كده يا عزيزي ان المقر ما كانش موجود فيه غير شخص واحد بس. وهنا يا عزيزي بنشوف فلاديمير بوتين زيه زي الفار اللي حصره محاصر في مبنى شيوعي حواليه جماهير غاضبه. فلاديمير زي الفار اللي كان بيحكي عنه في القصه بيقرر ان هو يواجه بغض النظر عن حجمه وبغض النظر عن قدراته وبغض النظر عن فرص انتصاره. هيواجه، مفيش اختيار تاني. بوتين بيقرر يطلع بمسدسه يقف في وش المتظاهرين يقول لهم اللي هيقرب هيتضرب بالنار، عايزين تخربوا حاجه اهدموا جدار برلين، انما هنا دي ارض سوفيتيه. معجزه ما يا عزيزي بالفعل تنسحب الجموع من امام بوتين. فلاديمير على الناحيه الثانيه بيقضي ليله طويله جدا. انت شخص وحيد بتمثل بلد مكروهه في هذا المكان وعندك مهمتين، الاولى ان انت تدافع عن هذا المكان والثانيه ان انت تطلع حي. بوتين بيقضي ليله طويله مليانه قلق، بيحرق فيها كل الوثائق المهمه، بيحاول يتصل بمقر وحده الدبابات، يا جماعه محتاج دعم يجي يساعدني، ولكنهم بيقولوا له احنا مش هنقدر نتحرك غير باوامر من موسكو. وبيكملوا ردهم عليه بجمله مزنزله كان ممكن تموته في اللحظه دي، اند موسكو از سايلنت، احنا مستنيين اذن من الناس مش هترد. المؤرخ الالماني بوريس رايتشوستر وهو ايضا كاتب سيره بوتين الذاتيه بيقول دي واحده من اللحظات المهمه اللي نقدر نعرف فيها شخصيه بوتين، تكاد تكون دي اللحظه الاهم. بدون هذه الليله كان ممكن يبقى فيه بوتين تاني خالص وتاريخ تاني خالص، شكل العالم كان ممكن يتغير. بوتين كان دايما يوصف نفسه بانه نتاج بيور جدا ومخلص جدا لتعليم الوطني السوفيتي. اسرته حياتها راحت في حروب الاتحاد ده، هو سخر جزء كبير جدا من حياته عشان يبقى جزء من نظام روسيا. بعض المصادر بتقول ان جده كان طباخ لينين وستالين، يعني يقدر يمشي في الكريملين يقول الناس دي جدي كان بياكلهم، مش شرط يحكي بتفاصيل يعني. بس اللي عايز اقوله يا عزيزي ان بوتين كان عنده علاقه وطيده مع هذه الارض، مع هذه الدوله، مع هذا الوطن. تخيل في هذه الليله الطويله ذات الاضاءه الخافته بوتين ماسك مسدسه مش سايبه وبيفكر ان هو في واحده من اقصى لحظات حياته دلوقتي، البلد اللي سخر حياته عشانها تختفي، الدوله العظمى اللي هو بيخدم فيها صامته ما تردش. خلينا يا عزيزي نسال سؤال، كيف كانت هذه اللحظه المفصليه مفتاح لشخصيه بوتين المستقبليه؟ لما بوتين بيستقبل ضيوف في مكتبه الرئاسي في الكريملين لازم دايما يشاور لهم على مكتبه ستالين اللي عنده، المكتبه اللي احتفظ بيها وكتب ستالين اللي كانت فيها في مكتبه الخاص. بيستعرض قدام ضيوفه الكتب اللي كانت من مقتنيات جوزيف ستالين، بيوريهم خطه في الهوامش وهو بيكتب ملحوظاته على الكتب. بوتين يا عزيزي هيفتخر بجوزيف ستالين في اكتر من مناسبه زي ما شفت كده في حلقه ستالينجراد، لدرجه ان بوتين هيقول في 2017 ان عمليه شيطنه ستالين هي هجوم على ذكرى الاتحاد وهجوم على روسيا. بيلاقي حين على الاستاذ نيكيتا، لو تفتكر الاستاذ نيكيتا طلع بعد ستالين نشر كل السيدات على النت، كل حاجه اتحكت.
ولكن عزيزي المشكله ان على حسب بعض المؤرخين حب بوتين لستالين كان غالبا هيبقى حب من طرف واحد، مش عشان بوتين املس ما عندوش شنب زي ستالين، ولكن لان بوتين في حقيقه الامر كاره للشيوعيه بشكل واضح. مش بس كده، ده كمان بوتين بيعتز بعلاقه الدوله مع الكنيسه زي قياصره زمان. لا، ده كمان بيعتبر ان الثوره البلشفيه اللي جابت ستالين هي اللي مسؤوله عن تحطيم الامبراطوريه الروسيه. دي اراء كفيله انها تجيب لستالين وتروتسكي ولينين ذبحه صدريه، يختلفوا في كل حاجه بس يتفقوا ان الاراء دي مش تبعنا. كمان بيبان تناقض بوتين ده سنه 2022 وفي ذروه الحرب مع اوكرانيا. بوتين هيشبه نفسه بالقيصر العظيم بطرس الاكبر. بيتر ذا جريت اللي في القرن ال17 حول روسيا تماما، خلاها امبراطوريه عملاقه بتغزو السويد والبلطيق، واسس مدينه سانت بطرسبرج اللي هي لينينجراد، مسقط راس بوتين. دي يا عزيزي اصلا على ارض سويديه. هنا يا عزيزي ممكن تحس بايرور في شخصيه بوتين. انت يا اسطى بتمجد اتنين عكس بعض، انت بتشجع جوارديولا وعلاء عبد العال في نفس الوقت. الاتنين ايكونز بتوعك مش شبه بعض خالص، واحد رئيس شيوعي سوفيتي والتاني قيصر امبراطوري قديم. بس الحقيقه يا عزيزي بالنسبه لبوتين فستالين وبيتر ذا جريت كانوا مختلفين في حاجات كتير ولكن الاتنين كانوا مشتركين في شيء مهم جدا جدا بالنسبه له، وهو انهم اوتوقراط. يا ابو حميد الاوتوقراط ده بتبقى دوره كورس يعني بناخده في الاس ديل، تاخده فين؟ بدي اتش ال. لا مؤاخذه يا ابو حميد، اصل انا تعليم ام بي سي 2. يا عزيزي الاوتوقراط ده يبقى نظام حكم، وكما يبدو من اسمه اوتوقراط، السلطه بتبقى في ايد شخص واحد. الشخص ده هو من يمثل الدوله. ستالين نفسه رغم شيوعيته كان بيقول راشنز نيد ازار، روسيا دوله محتاجه قيصر، شخص قوي يحكمها، واحد تكون السلطات كلها في ايده. ولد يا عزيزي ان بوتين يكون استعاد كل ده في ليله دريسدن الشهيره، الليله اللي قضاها لوحده بيفكر في فكره مهمه جدا، ان الثورات والحركات الجماهيريه قادره في لحظه واحده انها تدمر امبراطوريه مهما كانت عملاقه، زي بالظبط ما ثوره لينين عملت سنه 1917، وزي ما الجماهير في هذا الوقت كانت بتحطم جدار برلين. عشان كده يا عزيزي بوتين هيوصف انهيار الاتحاد السوفيتي مش انه مجرد هزيمه للشيوعيه، وانما ان دي اكبر كارثه جيوسياسيه حصلت في القرن العشرين. احنا امام امبراطوريه فقدت في لحظه واحده 200 مليون ميل من الاماكن والنفوذ راحوا. تخيل يا عزيزي تصحى الصبح تلاقي الامبراطوريه كشت بقى زي الفانيلا بتاعتك بعد الغسيل. الامبراطوريه الروسيه نامت حمالات صحه كروب توب. عشان كده بوتين هيكون مؤمن ان روسيا يا جماعه حلها ليس في الراسماليه ولا في الشيوعيه المطلقه، حلها وجود قيصر قوي، راجل يكون انعكاس لقوة الدولة، ولو ظهر هيكون سهل على روسيا انها ترجع تاني امبراطورية. هو ده يا عزيز مفتاح اللي هيشكل شخصية بوتين لحد النهاردة. بس السؤال بقى، هل بوتين وقتها كان مصدق ان هو الرجل المطلوب وان طارق المعتز بالله هيكتب عنه كتاب؟ بعد شهرين من حادثة ألمانيا اللي كلمتك عنها، بوتين يا عزيزي بيرجع إلى لينينجراد والكي جي بي بيتحل. هنا بوتين يا عزيزي اللي عاش حلم إن هو يصبح جاسوس بيصبح بلا وظيفة، ما عندوش شغل، وبعد ما كان موظف حكومي الجهة الحكومية اللي كان شغال معاها اتفورت، قاعد على أهله. راجل داخل على الأربعينات في حالة لا يحسد عليها، عنده 39 سنة تقريبا. فلاديمير بوتين يا عزيزي عاطل. مش بس كده، من حواليه الاتحاد السوفيتي بينهار، قوة عظمى بتناطع امريكا بتنهار. الدوله ما بقتش مجرد سايلنت مش هترد، دي بقت فلايت مود، فصلت شحن. الشعب العزيزي دلوقتي بيعاني، واقف في طوابير ما بتنتهيش. ابسط الاحتياجات الاساسيه بقت محتاجه طابور، العيش، الاكل، اللبس، كله زحمه. احيانا الناس كانت تشوف طابور طويل ما تعرفش ايه اوله، مش عارفين ايه اللي بيتباع، مش عارفين في الاخر هيطلع صابون ولا جبنه، ولكنهم بيشوفوا طابور بيقفوا فيه احتياطي. هنروح هناك نكتشف احنا كنا محتاجين ايه. اصل عبال ما نطلع قدام ونكتشف ونسال تكون الناس خدت الدور والطابور شكله طويل، اكيد في حاجه مهمه قدام. الوضع يا عزيزي كان ميزرابل. فجاه يا عزيزي الطابور ده بيتحول الى رمز الاتحاد السوفيتي. طب ابو احمد، ما واضح فعلا ان البلد دي محتاجه قيصر اللي بوتين بيتكلم عنه. الراجل ليه ما شمرش ونزل ينقذها؟ عايز عمال احكي لك عن حالته، ناقص اقول لك يبقى من جروب العواطليه. ينقذ ايه؟ ينقذ نفسه الاول. احنا لسه بنتكلم موظف في الكي جي بي على قده، هيعمل ايه؟ بوتين يا عزيزي من قله حيلته بيشتغل في وظيفه هامشيه. بيعمل ايه يا ابو احمد؟ بيشتغل موظف في جامعه لينينجراد بمرتب قليل جدا. بيفضل يا عزيزي الوضع كده لحد مايو 1990. باب السياسه بيفتح، ومن اللحظه دي بوتين بينطلق. اناتولي سومتشاك استاذه القديم اللي كان بيقول عليه نابغه وما بيتلاحظش، الراجل ده تم انتخابه كرئيس لمجلس لينينجراد، منصب سياسي رفيع في روسيا. الراجل كان محتاج ناس يثق فيهم. هوب افتكر الطالب الهادي الذكي المنظم، هو فلاديمير. كلموني فلاديمير. اناتولي يا عزيزي كان رجل ليبرالي ديمقراطي ومثقف، كل حاجه عكس بوتين. ولكن يا عزيزي الاثنين زي ما تقول كده عملوا كومبليمنتنج لايتش اذرز، الضدين اللي بيكملوا بعض. لما سومتشاك بقى عمده لينينجراد، اولا راح مرجع اسمها لسان بطرسبرج، ثانيا خد فلاديمير بوتين
بوتين معاه المكتب. الراجل بيقرر يستغل خبره بوتين وراح مصدره في كل حاجه شمال محتاج يعملها. يا ابو حميد ايوه عزيزي زي ما سمعت كده، بوتين كان جلافز، الجلافز اللي كان سوبتشيك بيلبسه عشان يعمل الديرتي وور. تفاوض مع المافيا، روح يا فلاديمير. صفقات تسهيلات عشان نعمل مصلحه، وادي يا فلاديمير. امن سوبتشيك وحمايته الشخصيه، امني يا فلاديمير. والحقيقه عزيزي ان فلاديمير بوتين يبان لك الفا ويبان لك بقى ما ينفعش حد يحكمه وما ينفعش حد يديله اوامر، الا ان الغريب ان فلاديمير بوتين كان شخص مطيع جدا جدا تو هيز بوس، كان بيأدي الوظيفه بامتياز. والحقيقه ان اخلاصه الشديد ده ورطه في اول مشكله سياسيه. لينينجراد في الوقت ده كانت بتعاني من اختفاء الاكل في الاسواق، والشتاء كان بيقرب والجوع كان بيهدد المدينه. بوتين قام قاعد مع نفسه كده بشويه بقسماط وكوبايه فودكا يفكر في حل عشان الناس ما تجوعش. قال لك طب ما نعتمد يا جماعه على نفسينا، نصدر موارد المدينه للخارج ونقوم مقايدينها بمواد غذائيه جايه من المانيا، هنلعب اولد سكول. في الوقت ده بوتين كان مسؤول عن العلاقات الخارجيه، فراح ماضي عقود مع الشركات الروسيه عشان تلعب دور الوسيط او السمسار عشان يسهلوا عمليه التبادل اللي هو عايز يعملها مع المانيا دي، فياخدوا عملتهم ويتراضوا وكله يطلع مبسوط. واحلى حل عبقري على عيونك لانقاذ السكان من مجاعه محققه. المفاجاه عزيزي اللي بتحصل ان بعد توقيع العقود وبيتم تصدير آلاف البراميل من البترول من سان بطرسبرغ اللي هي لينينجراد، الشركات اللي المفروض تجيب لنا بضاعه اختفت. فلاديمير بوتين اتنصب عليها رجاله، كان بيطلع الترو كولر بوتين زبون، فلاديمير فلوديا. من النهارده اسعار تانية خالص، بالذات الجدع اللي اقرا على اليوتيوب ده مش هدخله. خد بالك يا عزيزي ان دي بتبقى المحن اللي بتعمل الرجال. فلاديمير بوتين ما بيقعدش يعيط، لا ده بيقرر يستعين باهم سلاح طلع بيه من الكي جي بي، شبكه علاقات. وهيفتح الكونتاكت ليست، هيشوف مين يقدر يتواصل معاه يقول له وحشني اخويا الحقني. فبيتواصل يا عزيزي مع واحد اسمه فيكتور زوبكوف، ده واحد من اهم رجال الزراعه في الاتحاد السوفيتي. الراجل ده عرف يوصله بمنتجين كبار، منتجين قدروا يوفروا له حد ادنى من الغذاء يا دوب الكالوريز اللي تعيش المواطن الروسي. خد بالك يا عزيزي هنا ان الحظ لعب لعبته، وده لان سكان سان بطرسبرغ كان عندهم ذاكره اجتماعيه حاضره، ذاكره مش ناسيه المجاعه اللي حصلت في الحرب العالميه الثانيه اللي كان اسمها لينينجراد. فكل بيت شاف اللحظه دي وقرر ان هو ما يرجعهاش تاني، فقرروا ان هم يعملوا مخزون اكل خاص بيهم. كله اشتغل على مخزون الاكل عشان يحوش قبل الشتاء. الحقيقه يا عزيزي ان القدر بيلعب لعبته، والشتاء هذه السنه بيجي اخف بكتير من السنين اللي فاتت. فمع الاستعدادات والناس واخده بالها والكم مكالمه اللي عملناهم الموضوع عدى. احمد ما تاخذناش، انا حاسس احنا بنبعد عن النموذج اللي انت بتحاول تشكله في اذهاننا. انا دلوقتي قدامي اتنين من بوتين، هناك تناقض. انت عمال تقول لي عن بوتين كرجل قيصر اوتقراطي صلب، وفي نفس الوقت اتنصب عليه في صفقه خضار وفاكهه. فاحنا دلوقتي امام اني بوتين في دول مليان عيوب ولا خالي من الذنوب ولا ايه يا عزيزي ولا ايه؟ خليني اقول لك يا عزيزي ان الازمه اللي حكيت لك عنها والنصبايا اللي تغفل فيها بوتين دي هيشكلوا الدرس السياسي الاول والاهم اللي هيحضر بوتين وهيؤهله لزعامه روسيا. رقم واحد كده، لا تعتمد على القطاع الخاص بشكل كلي، ما تثقش في ناس همها الوحيد هو الربح والفلوس. رقم اتنين، خلي عندك شبكه من العلاقات تقدر تعتمد عليهم وقت الزنقه، كتر من صناديلك، كتر من صحابك الجدعان. رقم ثلاثة، الخصوم السياسيين عمرهم ما هيشوفوك بطل حتى لو انقذتهم من الجوع، اول ما يشبعوا هيحلوا بيك. دي الدروس اللي بوتين تعلمها من الازمه، وده بالفعل اللي حصل لبوتين مع نهايه الموضوع. مجلس المدينه بدا يهاجمه ويتهموه بالفساد، قالوا ان هو اللي اتفق مع الشركات الحراميه دي وانه منصص معاهم. وهنا فلاديمير اتصدم، قال لهم يا جماعه انا اللي انقذتكم من الجوع، انا اللي اتصرفت، انا تعرضت للاحتيال، روحوا دوروا على الشركات وتصرفوا. حتى مجلس مدينه يا عزيزي كانوا قدامهم صيده حلوه، ليه ندور على ضحيه واحنا قدامنا ضحيه مربربه وحلوه؟ فراحوا مقدمين شكوى رسميه ضد بوتين وصلت لموسكو، ولكن العمده سوبتشيك قرر ان هو يدافع عن بوتين لاخر لحظه، وبدل ما يتخلص منه ككبش فدا بيتخلص من مجلس المدينه وبيصدر قرار بتقليل اعضاء المجلس من 400 عضو ل 50 عضو، هنرشد في الاستهلاك. الموقف ده خلق معاهده ولاء بين بوتين وسوبتشيك. الله عليك يا بوتين، مديرك بيحبك يالا والله، ولعبت معاك يا فلاديمير يا بائس. طبعا يا عزيزي لما اتكلم على لسانك واعمل كده هو يبقى في مصيبه جايه في وش اهلك. خليني اقول لك ان في سنه 1996 سوبتشيك بيخسر الانتخابات اللي كان حميك راح يا فلاديمير. ده مش بس بيخسر الانتخابات، ده بيتحول كمان لمعارض شرس، ولانه كان مزعج للسلطه اكتر من لازم الحمايه اتشالت عنه وهوبا اتوجهت له اتهامات فساد فاتسجن. الغريب يا عزيزي ان معرفتك بشخصيه بوتين كحد شغال في مكان امني بيحب المدير بتاعه ممكن تتوقع ان هو عصفوره اول ما المدير بتاعه يفقد سلطته يختفي عنه. ولكن الغريب يا عزيزي بالنسبه لي على الاقل ان بوتين لم يتخلى عنه، لا ده راح زاره في مستشفى السجن وقال له كله هيبقى كويس. ابو احمد وهو زارت المستشفى دي تتحسب كبير عمل له يعني وقف له محامي؟ ما تضحكش عليك يا ابو احمد بالحركات البسيطه دي يا عزيزي. انا بحكي لك عن بوتين، محامي ايه؟ خليني اقول لك يا عزيزي ان بعد 4 ايام من الزياره يوم 7 نوفمبر تحديدا، لو تفتكر يا عزيزي بوتين كان هو اللي ماسك الشغل الشمال بتاع الراجل، فقدر بشبكه علاقاته انه يهربه من المستشفى لمطار عسكري، طلعه من المستشفى بعربيه اسعاف فنلنديه هو اللي كان مأجرها بنفسه. سوبتشيك يا عزيزي بيهرب لباريس ومحدش بيكتشف اللي حصل غير بعد 3 ايام، محدش في المطار وقفه ولا حد في الجمارك فتشه. ده يا عزيزي بالنسبه لي كان مبهر. الحقيقه ان في
دوله قانون عاديه واحد زي بوتين كان المفروض يتقبض عليه ويتقدم للمحاكمه، ولكن يا عزيز لو تفتكر نحن الان في دوله بوريس يلسن، واللي بوتين عمله ده ما يتعملش غير في دوله يلسن. اللي بيحصل اكشلي بيبقى العكس تماما. اكشلي المشكله اللي عملها دي جابت له سمعه حلوه، خلته يسمع. الناس ما شافتش واحد بيهرب معارض، لا ده شافت راجل جدع ذكي الشاطر عنده ولاء وصاحب صاحبه. وهنا يا عزيزي الناس بدات تتكلم عن بوتين واللي عمله في موسكو، عشان يا عزيزي يجي له تليفون يغير حياته. نيكولاي باتروشيف زميله القديم في الكي جي بي واللي بقى مسؤول كبير في موسكو قال له انا وصل لي عنك سمع خير. فبوتين قال له انا ما عملتش حاجه والله، انا هربت معارض سياسي بس وخلاص، خدت غرزه على القانون الروسي يعني حاره كده. فصاحبه قال له حلو جدا، ده في شغل ليك هنا. وفي اغسطس 1996 بوتين لاول مره بيخرج من الاقاليم للعاصمه موسكو. بوتين من لحظه ما بينزل من موقف ويدخل موسكو بيعرف ان هو هيبتديها من تحت قوي. بيبدا في وظيفه هامشيه وهو انه بيبقى نائب مدير في اداره املاك الرئاسه، ولكنه عزيزي بدا يترقى ويطلع بسرعه الصاروخ. في ظرف سنتين بس سنه 1998 بنشوف يا عزيزي بوتين وهو قاعد على مكتب وقدامه يافطه مكتوب عليها مدير جهاز الامن الفيدرالي، مدير يا عزيزي الاف اس بي. الاف اس بي دي يا عزيزي الابن الغير شرعي للكي جي بي. الكي جي بي بعد ما اتحل بعد سقوط الاتحاد السوفيتي عملنا الاف اس بي. محمد انت المؤاخذه في هذه الحته قفزت على الزمن. ازاي بوتين ترقى بهذه السرعه بالرغم انه يعني بشكل او باخر جاي من الاقاليم؟ يا عزيزي ان بوتين كان عمله نادره، شخص كان بيمتلك استراتيجيه في عز الفوضى، زي ما انت شفت كده في موقف دريسدن لما وقف لوحده في عز الانهيار، والموقف بتاع لما الاكل ما كانش موجود واتنصب عليه في الفلوس بس عرف يتصرف ويحل المشكله. في نسخه بقى نسخه يلسن يا عزيزي الفوضى كانت القاعده، كله رافع شعار النجاه الفرديه وكله بيقول يلا نفسي. بوتين هنا كان نموذج استثنائي في انضباطه وذكائه، شخص عنده احسن مواصفات ممكن تبقى موجوده وقت الفوضى. فتخيل شخص زي ده لما ينتقل من اطراف البلد الى العاصمه، شغله بيتشاف وبيشوف النور بسرعه جدا. بوصلنا لسنه 1999 يلسن المرض بيشد عليه وادمان الخمور ما عادش عارف يتعالج منه، بقى بيشرب كل شويه والدوله الفساد ده شملها. يلسن كان عايز يمشي بس كان خايف على نفسه، محتاج حد يسلمه السلطه، حد لما يسلمه السلطه ما يكونش اول حاجه يعملها انه يدخله السجن. عايز شخص عنده ولاء. احنا مش هنعيش في جو المماليك تاني. خليني اقول لك يا عزيزي ان رئاسه وزراء روسيا كانت عامله زي مقعد مدرب الزمالك كده، ما حدش ضامن مكانه فيه اسبوعين ورا بعض. يلسن كان عمال يجرب وزراء كتير وكل كام شهر يغير واحد، مش لاقي حد مناسب للي هو عايزه، لغايه اما جات له نصيحه من صديق قديم اسمه بوريس بيريزوفسكي. ده واحد من اكبر رجال الاعمال في روسيا، اسم من الاسماء اللي ظهرت بقوه بعد نهايه الشيوعيه واللي معروفين يا عزيزي باسم الاوليغاركا. فرح ليلسن وقال له انت محايل نفسك ليه؟ ما انت عندك الجدع بتاع الاف اس بي ده راجل مخلص جدا، ما سمعتش عمل ايه لما كان في لينينجراد؟ ده وقف وقفه رجاله مع حد ما فيش مصلحه انه يستفيد منه، وقف مع معارض سياسي لمجرد انه كان صاحبه. الراجل ده ما بيهونش عليه العيش والفودكا. يلسن يا عزيزي بيسمع الكلمتين دول وخصوصا كلمه الفودكا وبيقتنع. وفي يوم 9 اغسطس 1999 بيتعين يا عزيزي فلاديمير بوتين رئيسا للوزراء. كفايه يا عزيزي معاه شهر وكان يبقى تاريخ مميز 9/9/1999. هوت لاين. الحقيقه يا عزيزي الناس ما كانتش تعرف بوتين، قال لك هتلاقيه زيه زي غيره، رئيس وزراء من رؤساء الوزراء اللي كل شويه بيتغيروا علينا دول. سوء النتائج بيخسر من دجله بيتم طرده. ولكن يا عزيزي تحصل مفاجاه بتغير المشهد بالكامل. بعد اقل من شهر بتولي بوتين يوم 4 سبتمبر عربيه مفخخه بتفجر مبنى من 5 ادوار، مبنى ساكنين فيه جنود روس مع اسرهم موجود في داغستان. داغستان في الوقت ده كان المقاتلين الشيشان بيحاولوا يغزوها، بيحاولوا يخلوها تستقل عن روسيا. حصل تفجير والمبنى اتساوى بالارض ومات جواه 60 بني ادم. مش بس كده يا عزيزي، بعدها ب5 ايام بيتفجر مبنى من 9 ادوار، والمره دي مش في داغستان، لا ده في قلب العاصمه في موسكو. انفجار من قوته قسم المبنى نصين زي البشاميل كده. ودي كانت بدايه سلسله تفجيرات بنفس البشاعه بتتجرب. تفجيرات قتلت حوالي 300 واحد منهم ستات واطفال. بوتين يا حبيبي لسه مستلم المنصب جديد، ريحه الدهانات لسه موجوده في المكتب. هنا يا عزيزي بنشوف مشهد لبوتين. بوتين بيظهر في التلفزيون بملامح شديده القسوه وبيقول الارهابيين اللي بيهاجموا روسيا دول احنا مش هنسيبهم، هندور عليهم في كل مكان حتى في المراحيض، هنقتلهم ومش هنرحم حد. من اللحظه دي روسيا هتبدا عمليه عسكريه موسعه في الشيشان عشان في ظرف اسابيع نشوف عاصمه الشيشان بتتمسح من على الارض. وفي فبراير سنه 2000 روسيا بتعين حكومه مواليه ليها بقياده واحد اسمه احمد قاديروف، ده يبقى والد رمضان قاديروف رئيس الشيشان الحالي اللي صلاح اتصور معاه وحصل مشكله وكده. روسيا عينته على الشيشان، دور انت الدنيا وقول لنا لو في مشكله. خليني يا عزيزي اقول لك ان العمليه اللي روسيا عملتها قتلت اكتر من 80,000 انسان. منظمات حقوق الانسان بتوصف اللي عملته روسيا بانه جرائم حرب، قصف عشوائي. ولكن يا عزيزي روسيا الناحيه الثانيه ماسكه مزقططه. شعبيه رئيس الوزراء الشاب اللي اسمه فلاديمير بوتين عليت جدا، بقى كبير في عيونهم. بعد ما شعبيته كانت 2% طلعت ل 45%. تخيل رئيس وزراء نص الشعب راضي عنه. الشعب الروسي وقع في حب. ده القائد اللي هيجيب لنا حقنا اللي جالنا بعد شقق، ده اللي رجع قوه روسيا عشان تبان قدام اعدائها. ولكن اثناء هذا الحماس الشعبي الرهيب كان في اسئله عماله تكبر في موسكو مش لاقيين لها اجابه.
يوم 22 سبتمبر تحديدا بعد التفجيرات اللي حكيت لك عنها ب3 اسابيع، سواق اتوبيس في احدى المدن القريبه من موسكو بلغ عن عربيه مشبوهه شافها. وبالفعل البوليس لقى جوه العربيه دي متفجرات متوصله بتايمر، وبتحليل المتفجرات دي اكتشفوا ان دي مش متفجرات عاديه، دي كانت ماده اسمها ماده الهكسوجين، ماده محدش يعرف ينتجها الا بامكانيات جباره، ماده معقده وشديده الصعوبه في التحضير. ببساطه يا عزيزي محدش كان يقدر ينتجها غير الجيش الروسي نفسه. كلام بيني وبينك، اوعى تقول لحد، ده يجيب الفقر في مفاصل الدوله الروسيه. قول لحد. اللي حصل ان محدش في الامن دقق قوي في الموضوع ده، قال مفيش مشكله، خلينا ندور على الارهابيين دول نفسهم. الاشخاص، الشرطه فضلت تدور وتسال شهود العيان عن اوصاف الارهابيين دول، يحاولوا يوصلوا لشكلهم. والفعل يا عزيزي وصلوا لهم. طب الحمد لله يا ابو حماد، سجنوهم؟ لا يا عزيزي، افرجوا عنهم. لا يا ابو حماد، تابوا؟ لا يا عزيزي، الكارثه ان هم اكتشفوا ان الارهابيين دول كانوا ضباط في الFSB. يا نهار اسود يا ابو حماد، ده كده الوضع بيتأزم. طمنا على الرئيس بوتين. استنى لسه الموضوع ما خلصش. في مره تانية عامل من السنترال قرر ان هو يرمي ودنه ويتصنت على المكالمات عشان يعدي الليله كده، زهقان. فسمع مكالمه شدت انتباهه، 2 بيتكلموا عن صعوبه الهروب من المدينه لان في شرطه في كل حته. فالراجل شك ان المكالمه دي ليها علاقه بمحاوله التفجير، تتبع المكالمه وفضل يمشي وراها لحد ما اكتشف انها صادره من ارقام تابعه للFSB. يا نهار اسود يا ابو حماد، مخابرات روسيا بتروح من روسيا. دلوقتي انت ما عادش عارف انت بتدور على الارهابيين ولا على ضباط الFSB. بقينا في جيم هاف لايف. بدات يا عزيزي الاسئله تكتر، ازاي الارهابيين جابوا الماده دي؟ وليه المشتبه فيهم معاهم كارنيهات FSB؟ في محاوله للسيطره على الموقف الFSB بقياده نيكولاي باتروشيف قالوا يا جماعه اهدوا، الFSB لا يمكن يعمل اعمال ارهابيه، انتوا يا جماعه اتخدعتوا، دول يا جماعه الاولاد بيتدربوا محاكاه تدريبيه عشان يتعلموا ازاي الارهابيين ممكن يعملوا متفجرات. وبعدين الماده المتفجره دي حد جرب يحط صباعه ويدوها؟ دي لم تكن متفجرات، دي كانت اكياس سكر. ده بالفعل عزيز، ده كلامه، دي اكياس سكر، اكبر مشكله ممكن تعملها انها تفجر الانسولين. وقالوا ان التحليل الاولي للمعمل الاكسجين ده كان غلط. الموضوع بيده هنا، الموضوع ما بيداش. بدات ناس تنخور اكتر ورا الموضوع، وعلى راسهم كان الصحفيه الاستقصائيه واحده اسمها انا بوليتيكوفسكاي. دي نشرت تحقيق صادم في احد الصحف المستقله وبدات تجمع ادله، وكل الادله كانت رايحه ناحيه الFSB. كمان واحد من ضباط الFSB الشجعان اسمه ميخائيل تريباشكين قرر ان هو يفتح تحقيق في انفجار موسكو الاولاني، وخلى الشهود يملوا ملامح المشتبه اللي حط المتفجرات. ولما يا عزيزي بيشوف السكتش المرسوم بيدرك ان هناك مصيبه، الشخص المرسوم ده شبه زميل ليا في الFSB. يعني انا كل يوم بشتغل مع الارهاب اللي انا بدور عليه. قال لي بنزل اشتغل، ولو كنت انتخت في المكتب كان زماني عوضت عليه. الموضوع يا عزيزي بيبدا يبقى موتر اكتر. سكتش الراجل ده بيختفي وبيظهر مكانه سكتش جديد لواحد افغاني اتقبض عليه في موسكو واتقال ان هو ده اللي فجر المفاجير. في كتابه بلوينج اب راشا الضابط الكسندر ليفتنيكو بيقول ان كل الاصابع بتشاور ان اللي عمل هذه التفجيرات جهاز الFSB، والشخص المسؤول عن ده موجود في اسم الحلقه. ده كلامه الكسندر فيلينيكو. الراجل ده بيتهم ان هو المسؤول عن التفجيرات. ولكن يا عزيزي محدش صدق خالص ان بوتين ممكن يبقى الشخص المسؤول. الناس كانت خايفه، والناس لما تبقى خايفه بتدور على حد تتحمى فيه. مستحيل الزعيم ده اللي عنده الولاء ده يعمل حاجه زي دي. بابا بوتين ما يعملش فينا كده ابدا. وعلى حسب كلام المؤرخ سيمون مونتفيور، فالمشترك بين ستالين وبطرس الاكبر اللي هم اهم مصادر الالهام لبوتين هو ايمان الاثنين ان النصر العسكري اهم حاجه تقدر تبين من خلالها ان انت مش قائد عادي ولكنك قيصر ناجح، او على حسب تعبيره الحروب هي مارك اوف ا جريت زار، الحرب علامه الجوده بتاعه القيصر الشاطر. بوتين على الناحيه الثانيه كان متوقع ان هو هيطير في وقت قصير جدا، كان صعب جدا ان هو يلحق يسيب علامه او بصمه وراه. الموضوع كان مش زي الميركاتو كده كل شويه حد بيتغير، فالمشاكل دي كانت جايه له في ميعادها. هو كان محتاج يبقى في مشكله وانه ينتصر على هذه المشكله. وبينما الشكوك كانت بتثار في موسكو، فرايات النصر كانت عاليه في الشيشان والاصوات المتشككه سكتت بسرعه. احنا دلوقتي في لحظه الاحتفال بالنصر. خد بالك يا عزيزي ان القيصر ناجح ممكن يسكت ولكنه ما بينساش. وبالصدفه البحته يوم 7 اكتوبر سنه 2006 يوم عيد ميلاد بوتين، الصحفيه اللي اثارت هذا الموضوع سبحان الله بيلاقوها مقتوله بالرصاص في مدخل بيتها. ربنا يجازي ولاد الحرام جميعا. ابو حماد مش حاسس ان بوتين ممكن يبقى مسؤول عن ده؟ يا عزيزي ما نقدرش نعمل هذه الاتحاد، بس ده ممكن يكون بيدل على صحه كتاب ذا سيكريت فن الجذب. الراجل زي ما تقول كده قبل ما يطفي الشمع قالوا له ميكا وش، نفخوا الشمع الست انطفت. انت حقك يا عزيزي برضه عشان اكون صريح هنا. المهم يا عزيزي بعدها ب3 اسابيع في صدفه ثانيه اعجب، فاكر يا عزيزي الضابط الكسندر ليفتنيكو اللي اثار الجدل وقال ان كل الاصابع بتشير الى بوتين؟ ده يا عزيزي اتحط له سم في مشروب قتله بعد اسبوعين. عارف يا عزيزي اتحط له ايه؟ اتحط له راديوم مشع. اتسمى يا عزيزي بايه؟ اتسمى بالبولونيوم. بعض العلماء بيقولوا ان ده برضه نفس السم اللي استخدم فيه تسميم ياسر عرفات. ام بقى الراجل تريباشكين اللي اصر على فتح التحقيق، فجاه اكتشفنا انه راجل فاسد وانه بياخد رشاوي وبيتم سجنه لمده 4 سنين، وبعد ما بيخرج بيختفي عن الاضواء للابد ومشيها عن الاضواء. طيب يا شباب انا هطير انا بقى،
هطير. احب افكرك يا عايزين الحاجات دي كلها حصلت في المستقبل. تعال نرجع للحظه اللي كان فلاديمير بوتين لسه يا حبيبي بيتست الحكم، رئيس وزراء حقق نجاح عسكري عظيم ولكنه على موعد انتخابات ديمقراطيه، المنافسه المره دي على سكيل روسيا الاتحاديه بالكامل. في مارس سنة 2000 بوتين بيفوز بالضربة القاضية، من أول جولة يا عزيزي بيحسم الصراع. بس بوتين كان من الذكاء إنه يعرف إن بوصوله لكرسي الرئيس أو القيصر زي ما كان بيتمنى دي مش نهاية المطاف، لا دي بداية جديدة خالص. غورباتشوف كان رئيس برضه وصحي، وفي يوم وليلة الاتحاد السوفيتي انهار منه، ده عامل زي الكيكة كده. يلسن برضه كان رئيس وهايص وبيصحى كل يوم يشرب اللي عايز يشربه، بس في آخر عهده كان بيدور على خليفة يديله تركة منهارة ويخلع. الفرق بين الرئيس والقيصر إن القيصر هو الكل في الكل. روسيا في مطلع الألفية لم يكن الحاكم هو اللي ماسك الدراع، الكل في الكل الحقيقيين هم ما يسمى بالاوليغاركا. الاوليغاركا بالمناسبه هم اللي كانوا لهم الدور الاساسي في وصول بوتين للكرسي. فاكر يا عزيزي رجل الاعمال اللي كلمتك عنه بوريس بروزوفسكي؟ هو اللي طرح اسم بوتين لرئاسه الوزراء، هو اللي زقه الزقه دي. ده زي ما قلت لك كان اوليغاركا. ابو حماد ما تحسسنيش ارجوك يا ابو حماد ان انا من مواليد سيبيريا، قول لي من الاوليغاركا دول وانجز. الاوليغاركا حكايتهم بتبدا في عهد الرئيس بوريس يلسن. لما الدوله بتتعرض لافلاس بيظهر عدد من رجال الاعمال الجداد اللي بيقترحوا على يلسن برنامج القروض مقابل الاسهم. بص يا معلم، احنا هنسلف الدوله فلوس بس هناخد قصادها ضمانات. ما هي هذه الضمانات؟ ملكيه في الشركات العامه الخاصه بالحكومه. والله الحكومه حلت ازمتها تبقى ترجع لنا فلوسها، ما حلتهاش يا حبيبي تبقى مبروك علينا الشركات. قلبوا تجار بندقيه. القروض وقتها كانت برخص التراب. مثلا شركه نورليسك اللي بتنتج 20% من انتاج النيكل و40% من انتاج البلاتينيوم عالميا اتفتح عليها المزاد ب 170 مليون دولار، والبنك اللي كان بيشرف على البيع اشتراها ب 170 مليون و100 الف دولار. بعد يا عزيزي ايه؟ اما رفض عرض تاني ب 350 مليون دولار بحجه انه يا جماعه ده عرض مش مناسب، اصل انا بقى عليه بده في الثمن بدل ما ممكن استحوذ عليها بنصه. فبقت يا عزيزي ماشيه كده، اي حد بيقدر يسلف الحكومه بقى يضرب على الشركه. بوريس بروزوفسكي رجل الاعمال ده خد حصه تفوق ال 50% من عملاق النفط سيبنف. خدهم بكام؟ خدهم ب 100 مليون و300 الف دولار بس. دول يا عزيزي في عالم البترول فكه، تنسى انت حاططهم في انهي جيب. تبس الراجل اللي ماسك مسدس البنزين. خليني اقول لك برضو ان كان في واحد تاني مقدم عرض 75 مليون دولار زياده، كان مقدم عرض ب 175 مليون، بس قال لك معلش الامضه اللي كانت جايه لنا في الخطاب ما كانتش واضحه، مش هنقدر نبيع لحد امضته مش واضحه لان حصل مشكله ممكن يوقعنا كلنا. دي نكته روسي بارده شويه بس قويه. اما بقى رجل اعمال تاني وهو عنده 32 سنه كان مستحوذ على حوالي 80% من شركه يوكاس اويل، دي واحده من اكبر شركات البترول في روسيا. خد الصفقه دي بكام؟ ب 309 مليون دولار بس. في النهايه يا عزيزي اللي حصل ان روسيا زي ما تقول كده عملت سيل على ممتلكاتها واصولها، بنصفي وبنبيع بالخساره. في النهايه الشركات كلها كانت طرحت والقروض اتدفعت، والحكومه من المشروع ده كله لمت اولها على اخرها 800 مليون دولار مقابل رهن اسهم شركات تقدر يا عزيزي بمليارات الدولارات. روسيا يا عزيزي اتغفلت في البيعه، واللي ضحكوا عليها ولادها. المبلغ يا عزيزي كان اصغر بكتير من احتياجات روسيا بس اكبر بكتير من قدرتها على سداده، ديون فارغه. وبناء على ده بعد سنه واحده ملكيه اكبر شركات في روسيا انتقلت لمجموعه صغيره من رجال الاعمال، هم دول يا عزيزي الراشن اوليغاركس. كلمة اوليغارك دي يا عزيزي كلمة مشتقة من لفظين باليونانية، اوليغوس بمعنى الأقلية، اركي بمعنى الحكم، يعني حكم الأقلية. وما بالفعل يا عزيزي أقلية، مجموعة من رجال الأعمال بيسيطروا على اقتصاد الدولة، واللي يسيطر على الاقتصاد يسيطر على السياسة، ثنائية المال والسلطة يا عزيزي زي السمك والجرجير كده. بالتالي الاوليغاركس بدأوا ان هم يمولوا الأحزاب، يدفعوا رشاوي أكتر وتبرعات لأعضاء البرلمان، ولما أدركوا ان مستقبلهم بقى مرتبط ببقاء يلسن في السلطة بدأوا يدعموه بمبالغ ضخمة وكبيرة جدا. على حسب بعض المصادر فرجال الأعمال صرفوا على تلميع صورة يلسن 2 مليار دولار. ما تعرفش كانوا بيلمعوها بايه؟ ايه نوع الجراثيم اللي كانت على صوره يلسن عشان تتشال ب 2 مليار دولار؟ بوتين بعد 4 شهور بس من توليه منصبه قال يا عزيزي تصريح حصري جدا لبرنامجنا: لا يوجد حاجه في روسيا اسمها اوليغارك. ايه؟ هوب يا عزيزي بدا يجيب الاوليغاركس واحد ورا الثاني. فكرنا يا عزيزي بالمقوله الخالده لسيرسي لانستر لما كان ليتل فينجر بيقول لها نولجي از باور، فقالت له باور از باور. اول ضحيه يا عزيزي كان فلاديمير جوسينسكي امبراطور الاعلام في روسيا، الراجل اللي كان قناته NTV بتنتقد حرب الشيشان. بعد 3 شهور من وصول بوتين للسلطه بنشوف قوات البوليس وهم بيقتحموا الشركه الام لامبراطوريه هذا الرجل، وصدروا كل حاجه وقاموا معتقلينه بتهمه الاختلاس. بعد يا عزيزي ما اعتقلوه بتهمه الاختلاس خدوا معاه قعده وديه ومدوه على كل املاكه، سابوا له قرشين وطلبوا له تاكسي يوصله على المطار، سافر وما رجعش روسيا تاني. دي كانت قصه. فاكر بقى يا عزيزي بوريس بروزوفسكي اللي زق بوتين، رجل الاعمال اللي من الاوليغاركا اللي قال يا جماعه في واحد مخلص اهو اسمه فلاديمير ده جنب يلسن يعمل دويتو حلو. اهو الراجل ده بوتين بيستقبله في سبتمبر سنه 2000. الراجل يجي له دعوه يروح الكريملين بيفتكرها غدوه حلوه ولا حاجه عشان يتفاجئ ببوتين بيهاجمه بشده لانه كان بينتقد
ينتقد سيطره الكريملين على الاعلام. مالك انت؟ بوتين بيخير الراجل بوضوح، يا تسكت يا هروحك. كروزيفسكي بيقول له يالا هي الروس اتساوت ولا ايه؟ ده انا اللي جايبك يالا تعملهم عليا؟ لا يا عزيزي، ان بوتين ببصه واحده فهمه اللي فيها. فالراجل حفظ كرامته وخرج من الكريملين لوحده على المطار، واللي حسبه لقاه. بعدها باسبوعين الضرايب عملت له قضيه كبيره، سبحان الله، هوبا كده املاكه اتصدرت وبقى متهم بالخيانه العظمى. عمك بوريس يا عزيزي راح لندن وعاش فيها كلاجئ سياسي، قعد من هناك يا حبيبي يهاجم بوتين ويشتمه. طبعا يا عزيزي اول ما قلت لك لندن انت خمنت النهايه عامله ايه. في يوم يا عزيزي بالصدفه العجيبه لقوه شانق نفسه في الحمام. وانت عارف يا عزيزي شرطه لندن دايما موعوده تروح تحقق في جرائم قتل لشخصيات عامه من بلدان تانية، وكالعاده بيقفلوا القضيه باعتبارها موت غامض. بس يا عزيزي لوجه الله لو عندك اكتر من 100,000 فولور ما تروحش لندن. واحد تاني يا عزيزي اسمه خودوركوفسكي، ده يا عزيزي اغنى رجل في روسيا، ده اللي استحوذ على شركه يوكوس للبترول، ثروته يا عزيزي كان 15 مليار دولار. ده يا عزيزي ممكن يبقى الشخص اللي بيصحى الصبح يفول روسيا. الراجل ده في فبراير سنه 2003 وقف قدام بوتين في اجتماع كان بيجمع بين الحكومه ورجال الاعمال، وراح قايل لبوتين على المكشوف كده في وشه: سيد الرئيس ما تاخذنيش في اللفظ، ولكن روسيا اصبحت دوله فاسده. ومش عايز اقول لك على كبيره، بس هذا الفساد بيبدا من الكريملين. من ايه؟ من الكريملين. انا قلت لك سيد الرئيس بوتين في اول الكلام على فكره. الراجل يا عزيزي رمى الرميه اللي رماها دي، قال لك فساد روسيا بيبدا من القمه قدام بوتين، قدام القمه. الحضور سكتوا وكأن الهواء وقف والزمن وقف، وبوتين يا عزيزي ما عملش حاجه، بص للراجل بصه طويله وسكت. بعدها يا عزيزي سبحان الله ب8 شهور يوم 25 اكتوبر سنه 2003 طياره خودوركوفسكي الخاصه تم اجبارها على الهبوط في سيبيريا. بنهبط في سيبيريا عشان معروفه باعتدال المناخ. فجاه ظهر رجال مقنعين اقتحموا الطياره، قبضوا على الراجل، فجاه اتحاكم بتهمه غسيل الاموال والتهرب الضريبي. والراجل اللي كان بيفول روسيا شركته اتصدرت واتقسمت لشركات صغيره. اغنى راجل في روسيا انا ممكن ابقى اغنى منه دلوقتي. وهكذا يا عزيزي في ظرف سنين قليله جدا بدات تختفي طبقه الاوليجارك، ومع اختفائهم بدا بوتين رحله سنين من الرئاسه هتغير من شكل روسيا تماما. في سنة 2024 بوتين بيتم انتخابه رئيسا لروسيا للمرة الخامسة في تاريخه، دولاب البطولات بقى مليان. وهنا يا عزيزي بوتين بيكون تاني أطول حاكم لروسيا الحديثة، بعد مين؟ بعد جوزيف ستالين شخصيا. وفي فرق كبير جدا بين روسيا في لحظة استقالة يلتسن في نهاية 1999 زي ما حكيت لك، وروسيا النهاردة. يمكن بوتين كان محظوظ ان في أول فترة دي أسعار البترول كانت بدأت تنعنش من تاني بعد ما عاش سنين طويلة من الركود في أواخر الثمانينات وأوائل التسعينات، وعشان كده بوتين مسك في هذه الفرصة وما سابهاش. أنا الطاقة كلها بدأ يعمل توسع مهول في إنتاج الطاقة في روسيا. عمل هذا التوسع عن طريق شركات اتأممت وبقت ملك الدولة. وبفضل الخطوة دي وفي فترة رئاسته الأولى والثانية روسيا حققت معدلات نمو توصل ل 7% سنويا. معدلات الفقر نزلت جدا من حوالي 40% ل 14% بس. أيوة بقى خلي الغردقة تنور. كمان يا عزيزي بوتين خلال سنين قليلة قدر يواجه الجريمة المنظمة في روسيا عشان معدلات الجريمة تنزل أكتر من 5 أضعاف. وفي أقل من 10 سنين روسيا البلد اللي كانت أعلنت إفلاسها سنة 98 بقت الدولة اللي بتمتلك ثالث أكبر احتياطي نقد في العالم. وصحيح الإصلاحات دي ما عملتش نموذج رفاهية متكامل، بس يا عزيزي لا شك ان الطبقه الوسطى الروسيه استفادت جدا جدا من هذا الرئيس. حتى المواطن الفقير ما بقاش مضطر انه ياخد حصه عيش او يقف في طابور عشان ياكل. انتعاش الاقتصاد الروسي رجع روسيا تاني انها تتصدى المشهد العالمي وتظهر فيه، ومن بعد ما كانت مفلسه والناس بتعاملها كدوله ان شاء الله تبقى ناميه بتنضم لدول الجي 8 اللي هم اكبر 8 اقتصادات في العالم. السؤال هنا ما الذي يحدث لروسيا لو رجعت قويه وعلى راسها قيصر؟ العالم هيشوف ايه جديد من روسيا؟ لو بصيت يا عزيزي على المشهد السياسي حاليا هتلاقي قدامك روسيا قلق العالم كله، حرب في جورجيا وحرب ممتده في اوكرانيا، اي حد يكلمها بتقول له انها بتدافع عن ارض روسيا التاريخيه. ماذر رشا. الحروب دي فاجئت اوروبا وخلتها لحد دلوقتي محتاسه. ازاي احنا كاوروبا نتسلح بسرعه ونجهز بعد عقود من السلم؟ ازاي نقنع ترامب بدور الناتو في حمايتنا؟ احنا النهارده امام قيصر مثله الاعلى ستالين وبيتر ذا جريت. راجل اطماعه ممكن تمتد لفنلندا وليتوانيا وبولندا ومحدش يعرف ممكن يوصل لفين. راجل تحت ايده تاني اكبر ترسانه نوويه في العالم، واي دوله حرارتها تحت الصفر عينيه عليها. ازاي نوقف شخص بهذه القوه؟ الحقيقه يا عزيزي ان لو تاملت شويه بعض المحللين بيقولوا ان هذه الحروب لم تكن مفاجاه، وانما هي امتداد طبيعي جدا لصعود بوتين. الحلقه دي يا عزيزي مش بس عن ماضي بوتين لا زال موجود ولا زال في حرب لسه شغاله لحد النهارده. الحلقه دي ممكن تكشف لنا اكتر عن الحاضر والمستقبل. بوتين رئيس واحده من اقوى دول الكوكب، ولكنه لو تاملت متحاصر زي الفار بتاع طفولته، متحاصر زي الليله اللي قضاها في دريسدن، في جبهه في الولايات المتحده الامريكيه وفي الجبهه الثانيه هناك الاتحاد الاوروبي. بوتين زي ما تقول كده كان شايف ان عشان اللحظه دي ما تتكررش، عشان ما يرجعش لحظه الحصار تاني، هو محتاج يكون قيصر. وعشان روسيا يبقى عندها قيصر في ثمن لازم يدفع. الثمن هو ان كل واحد جوه روسيا يسكت، القيصر بس هو اللي يتكلم. عشان كده مش بس الطوابير هي اللي اختفت في روسيا، لا، وسائل الاعلام المستقله القليله اللي كانت خرجت ايام يلسن كده دي كمان اختفت. طوابير الانتخابات هي كمان اختفت. مساحه وجود اي صوت تاني غير صوت القيصر اختفت. خليني اقول لك يا عزيزي لحد سنه 2004 الروس كانوا بيقدروا ينتخبوا رؤساء الاقاليم
ال 89 اللي عندهم، ولكن دلوقتي بوتين بقى هو اللي بيعين. مجلس الاتحاد اللي عامل زي مجلس الشيوخ كده بقى كل اعضائه بالتعيين. ده يا عزيزي المفروض ان هو ممثل الشعب امام السلطه، دلوقتي بقى ممثل السلطه قدام السلطه. وزي ما قلت لك وشفت كتير من المعارضين يختفوا يتنفوا، وفي اللي سكتوا من نفسهم او ماتوا في حوادث غامضه. روسيا داخليا بقت في حاله قيصريه متكامله، فاضل بس تخرج بره الحدود وتصبح امبراطوريه. وزي ما بوتين اكد في 2022 في واحده من تصريحاته المراوغه انه بيعمل في اوكرانيا نفس اللي عمله زمان بطرس الاكبر. بطرس الاكبر اللي كون امبراطوريته بغزو السويد، دخلها وهو مقتنع انه بيرجع ما اعتبره امتداد لاراضي روسيا. بوتين قال ان بطرس الاكبر حارب 21 سنه، هو مش بيقولها كمعلومه تاريخيه وما هوش الدحيح، لا كان بيقولها في اسقاط واشاره. لو لازم الامر، لو لازم يعني انا مستعد احارب اوكرانيا 21 سنه. عالم السياسه الشهير فيرجينسكي قال ان سنه 1994 وحتى قبل ظهور بوتين على الساحه ان روسيا ممكن تودع حالتها الامبرياليه في حاله واحده، لو تخلت عن اطماعها في جارتها الاهم اوكرانيا، اما لو سيطرت على اوكرانيا هتتحول اوتوماتيك الى امبراطوريه. بوتين اللي كان بيعتبر سقوط الاتحاد السوفيتي هو اكبر كارثه جيوسياسيه في القرن، مش مستعد خالص انه يتخلى عن طموحه في تحويل روسيا الى امبراطوريه. امبراطوريه هو القيصر بتاعها، حتى لو كان الثمن لهذا التحول حرب بتهدد العالم كله. بس كده، اخيرا وليس اخيرا، ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات الجايه، تبص على المصادر، ولو انت على اليوتيوب تشترك على القناه. تعرف يا عزيزي ان بوتين مره قتل واحد من حراسه الشخصيين، كتابه حمايه غريبه. ليه؟ قال انت مستعد تموت وانت بتحميني. بص كده في عينه يا عزيزي وقام قايل له ده انا فاجنر نفسي عشانك. بوتين يا عزيزي بص له بصه طويله، الراجل يا عزيزي راح لندن وانت عارف بقيه القصه. هو يا عزيزي المواطن بيروح هوت مواطن، يرجع ايس مواطن، يرجع ايس ايس. دي يا عزيزي نكته روسي يبقى اكسرها ب7، وموسكو فوق، ماركه دوله لو متلخبط في العنوان.